يا الله شباب، سلام عليكم، تحياتنا لكم. طبعا صار لي هواي ما مصور وما جاي الطيور. تقريبا صار لي بالشهر من ذاك الفيديو اللي صورته لكم. يمكن شفتوه الفيديو اللي صورته اني. طبعا الطيور طايرة. اي شباب، الفيديو طبعا تحياتنا لكم، خوش وصلتوه مشاهدة ولايكات. تقريبا صار بي 4000 لايك و60,000 مشاهدة. طبعا حابب اشكركم على هذه المشاهدات، اللايكات، التعليقات الحلوة. تحياتنا خاصة لقناة السطح المميز، لأن طبعا ولد هواي يسألوني قالوا لي ليش سويت تاج للسطح المميز. لأن ولد متابع من كانت قناته بها تقريبا 800 واحد، يجيك 800 مشترك، فأنا تابعت الولد ويستحق المتابعة لأن قاعد يخسر على قناته ويجيب طيور ويونسكم ومحتواه كلش حلو. فتحياتنا لكم، تحياتنا له. البارحة طبعا جيت قبل هيك يوم فما صعدت تصور، تعبان تعرفون جاي من الشغل وطريق بعيد، فصورت لكم هيك مقطع فيديو صغير. قلت حتى شنو اطبقوا ويا هذا المقطع وتشوفوا. المقطع اللي صورته ما اريد احرق عليكم واسولف لكم بيه. فرق عندي كان هنا بيضتين، لان هذا عنده هذا الفحل ابوهن، وطيرته هاي طيرته، هاي طيرته مشتفه باسود، ما ادري وين راحت. المهم، فكان البيضتين لما صعدت انا صعدت هيك فما صورت. هاي طيرته شباب شوفوها، هاي مشتاف الاسود وزلفين. فبس مجرد شفت الموبايل كان بجيبي فصورت. شفت بيضتين. ثاني يوم صعدت لقيت بيضة واحدة، دور على البيضة الثانية لقيتها مفقسة، وين فقست ما ادري. فظليت ادور يعني اتنوح هيك جوا القفص، خاف فوق على البيضة، لين لقيت قشر مال البيض جوا مال طيرة مفقسة. فما هي لقيته يعني شو وصله هنا، انا اتوقع شو وصله هنا ما ادري. انا مصوره يعني هسه راح تشوفوه بالتصوير، ما اريد احرقه عليكم، راح اخلي لكم اياه ادمجه ويا هذا الفيديو واصور لكم اياه. العفو، وانشره ويا هذا الفيديو، انا اطبقه اسوي بالمونتاج واطبقه. ف لان هسه اشوف لكم اياه. يمكن اعتقد زاقاته او ميت، هذا خطيه ميت. شوفوا هذا الابو، هذا الفرخ ميت، ظلت بس هاي البيضة. لأن لقيت عليه دود، ملتم عليه دود، بس عدل يعني في البداية لقيته عدل. هسه هذا الفرخ ميت، فراح نذبه. شو السوى خطية هاي هي. والله لقيت ملتم عليه الدود يعني، واقع ورا القفص هذا، ورا الخانات لقيته واقع ملتم عليه دود. فحطيته جو امهاته. هسه هذا ميت، خلنا نشمره فدوه. هسه جبت اكل لهن، لان هاي الفترة كلها جوعانات الطيور. خلنا نطب نشوف شكو هناك فرخات ما ادري موجودات ما موجودات، ان ما باوات. طبوا بهاي الخانة بالله الحلة. يبين عندكم هاي ما بيها شي. طبعا فرخات تذكرون الفيديو صورته اني، فرخات ما هن ما موجودات، كان انا بهاي الحلة وصورت لكم اياه. لو ترجعون للفيديو ذاك صورته تقريبا موجود الفيديو بالقناة، ثالث فيديو بالبداية صاير، تلقون فرخات هنا بهاي الحلة منفقسات، بس هن هسه ما موجودات. طبعا الطيور خلينا نشوف بركت بيضات شي، ما اعتقد بيضات، بس اعتقد مطاردات. اظن اللي فرخات ما موجودات مطاردات. من هسه موسم فرخة، الجو دافي زين، اللي يريد يطلع فرخة انا ماكو، الحلات فارغة. دقيت لهم البارحة ما اعرف، تعرفون خطيئة، كل ما اجي لازم اعطي هنا كيل اخدمهن
هسه راح نصور لكم باقي الخانات. شوف اذا اكا فراخ بيض، لان عفت انا ذيك الخانة اللي وراي عفت بيها بيض وعوزنا بعد تنظيف. هسه خلنا نطهي اكل خطية. هذا الاكل جبت لهن اياه. نشوف لنا قلاص. شوف شني صعدت لهن مي. هذا القلاص مالتنا القديم. هيا باك تطبي اكل. هذا المعالف مالاتنا. يا اخي ما اقدر اعوف الحمام ابد، اتونس عليها والله العظيم. هاي شوف جزء راح اجيب له بيضات. هذا اجيب له بيضات مال حمر لو مال زواجل. شوف هاي السله مالته وطاب هو مبيض جوا مبيض. الابراج التاريخية. شوف انه طبعا قام ناكلن بالعلاقة. خلنا نطيهن اكل بالقلاص، نترسهن المعلف، نطيهن ماي. طبعا هذا الاكل مالتنا. طول الفيديو مالتنا، بس لا تنسون تتابعون الفيديو، لان صورت لكم الفرخ هذا لقيت ملتم عليه الدود وعايش كل شي ما بي. طبعا هذا الاكل مالتنا راح نترس بيه هذا المعلف. بس هنا يطبوا ناكلن بالمعلف. نخليهن بعد قلاص. شوف هذا المعلف دقيتها بيدي. عنده هاي خشبة وعنده خشبة بعد بقدها ما راح ادقها. هسه صار عندنا هذا الاكل ترس المعلف. ايش راح نسوي؟ هسه راح نطنذب اكل بالبرج راح انه يطبن. اذا هن ياكلن نرجع لي ورا. هسه هن يطبن ياكلن. بقى نذني قرب زوم عليهن. اللي شبعان صعدت المي هماتين. هذا المي مالتهن دبة مال المي. هاي الطاسة. نشوف هاي الخانات عفت بيهن بيضات. بعد ما ادري فرخين لا ما اشوف. ما شاء الله ذنهم فرخات والله. شوف ايش كبرهن ما شاء الله. طبعا ذني مكانهن زين والله. شوفوهن مكانهن زين ودافي وبالخانة وسلة حضانة. فلقيتن فرخات. هاي امهن رمانية وابوهن تار. ادي اشوف شو من الفرخات يذبين. طبعا ذنيك اللي صورت لكم اياهن بالحلة كانن فرخن، يعني توهن فرخن. وذن عندكم هنا كانن بيضات انا مصورهن. شوف ذن هسه بالحلة لو موجودات امهات الموجودات هنا هسه اكبر من ذني تقريبا بحجم هيك، يعني طالع لها الريش. بس ذن بخانة وجوا مغطيات فما يبينن، فما طاب لهن غراب. يعني ذن اكثر شي ماكلهن غراب. هسه اللي جاي راح انهي الفيديو، لان راح اطبق لكم الفيديو ذاك اللي قلت لكم شفت لكم اياه. العفو متعلس انا اللي صوت لكم اياه. تحياتنا لكم.